السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هعمل لكم السمك بطريقة جديدة خالص، أول مرة هتشوفوها على اليوتيوب. طريقة بجد مختلفة وطعمها خطير بجد، من غير بقى الحاجات التقليدية اللي احنا متعودين عليها، ولا هنتبل السمك بالكمون والكزبرة والشطة والحاجات اللي احنا متعودين عليها دي. لا، تتبيلة مختلفة تماما والطعم بجد خطير. هنعمله مع بعض كده بتتبيله مختلفه، وفي نفس الوقت هتاكلوه ومش هتبطلوا تعملوه بنفس الطريقه دي. تعالوا نعملوه مع بعض، بس في البدايه نصلي على الحبيب المصطفى عليه الصلاه والسلام. ولو لسه مشتركتوش في القناه اتمنى تشتركوا معايا، ومتنسوش تفعلوا الجرس. ويلا بقى ندخل في الفيديو، نقول بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. طبعا نوع السمك اللي انا جايباه ده الماكريل، ممكن تستخدموا اي نوع سمك تاني، مفيش اي مشكله. غسلته بقى كويس جدا وعصرت عليه بس ليمون كده وسبته على جنب. وتعالوا بقى نعمل التتبيله الخطيره بتاعتنا. اول حاجه انا جبت 5 كده فصوص من التوم، وابتديت ان انا ادقهم في الهون كويس جدا. اهم حاجه ان احنا ننعمهم قوي، يعني عشان ما نحسش بقى بطعم التوم خالص، عشان تبقى التتبيله كده طعمها حلو. بعد كده، بعد ما يعني عايزه اقول لكم بقى على معلومه برضو، التوم عشان تفرموه كويس ويطلع معاكم ناعم كده، ضيفوا الملح معاه، هيساعدك ان التوم بتاعك يتنعم بسرعه. ضفت بقى الملح، معلقه الملح بتاعتي عشان اتبل بيها السمك. وبعدين هبتدي بقى ادقه كويس قوي بالملح. شايفين اول ما بحط الملح بيبتدي بقى قوامه يتحول لكريمي كده شويه، وبيبقى سهل طبعا في ان احنا نفرمه كويس او ننعمه كويس. شايفين؟ بعد كده بقى استخدمت بقى يعني 3 4 ورقات كده من الشبت، مش هنزود قوي، بيديله طبعا ريحة حلوة قوي. وبعد كده عندي بقى المكون التاني وهو عصير الليمون. انا استخدمت ليمونتين، عصرت ليمونتين كده. طبعا استخدموا بقى على حسب بقى كمية، على حسب الليمونة بتاعتك حجمها صغير ولا كبير. لو صغيرة ممكن تزودي مفيش مشكلة، على حسب طبعا كمية السمك اللي عندك. وبعد كده المكون السحري بقى، نص برتقان، بيديها بقى طعم حلو قوي. عصرت بقى معاهم نص البرتقانه كده. وبعد كده معلقه من دبس الرمان. انا عارفه هي تركيبه غريبه ومكونات غريبه، بس بجد طعمها حلو قوي، هتعجبكم ان شاء الله. معلقه بقى من دبس الرمان كده. وبعدين مش هننسى بقى برضو مكون اساسي وهو الزبده. انا مش هستخدم زيت، انا هستخدم زبده. بس اهم حاجه بقى ان احنا نكون مجهزين السمك على طول، لان الجو ساقع فالزبده ممكن تجمد معاكي، فعشان كده استخدمي الخلطه دي وهي لسه انا مسخنه الزبده حاجه بسيطه، يعني الزبده دافيه شويه معايا عشان ما تتجمدش طبعا. هنبتدي بقى ان احنا نقلب الكلام ده كله مع بعض. مش هحط اي توابل خالص، ولا ملح ولا كزبره ولا كمون ولا الحاجات دي خالص. بس السمك بقى نكون المفروض مقطعينه من قبليها، طبعا من قبل ما نجهز الخلطه بتاعتي. هنبتدي بقى ان احنا نقطع السمك، ولو حابين تعملوه زي ما هو كده تحطوه زي ما هو بقطعه بقطعتها مفيش مشكله. بس انا عشان التتبيله بتاعتي توصل لكل اجزاء السمك، ونحس ان كل السمك واخد طعم كده التتبيله الخطيره دي، فعشان كده قررت ان انا اقطعه يعني. قطعوا بقى السمك على قد ما زي ما انتوا عايزين، يعني لو كبيرة هتقطعوها على 4، لو صغيرة هتقطعوها على 3، زي ما انتوا عايزين بقى. ابتديت ان انا بقى اقطع السمك بتاعي الجزل كده. وبعد كده عندي بقى طبعا لازم اشطفه مره كمان، لان شايفين حسيت ان هو برضو نزل شويه دم كده، فلازم نغسله مره كمان لحد ما يبقى نظيف خالص ومن جوه كده بالشكل الجميل ده، ما فيهوش اي دم ولا اي حاجه خالص. وبعد كده بقى اجيب الخلطه بتاعتي اللي انا عاملاها دي وانزل بقى على السمك بتاعي. شايفين؟ حسيت ان هي اتجمدت شويه، بس زي ما قلت لكم تعملوها بقى على طول وتحطوها على السمك عشان الزبده ما تجمدش معاكي. وبرده الوصفه دي لازم تتاكل سخنه، ما ينفعش ان هي تستنى، يعني اخر حاجه بقى تعمليها كده وتحطيها في الفرن قبل الاكل على طول، عشان تتاكل سخنه كده، عشان بقى تحسوا بطعمها بجد. نتبل بقى السمك بتاعي كويس جدا، من كل جزء كده في السمك لازم يتبل كويس. وبعد كده هنجيب بقى شرايح البرتقال نحطها تحت. كنا بقى دايما بنحط بصل وحاجات من دي، بس لا، المرة دي بقى او الحاجة دي البرتقال ده بيخلي بقى طعمها خطير بجد. وفي نفس الوقت ما بتلزقش طبعا، وبتعرفي تطلعي معاكي السمكة بمنتهى السهولة، وفي نفس الوقت بيديها طعم حلو قوي زي ما بنعمل الفراخ والحاجات دي. قلت ليه لا ما نعملش السمك بالبرتقال كمان. يلا بقى جربوها كده وان شاء الله هتعجبكم جدا. بقى ابتديت ان انا احط بقى البرتقال بتاعي واحط بقى فوقيها السمك. مش هستخدم بقى اي زيت ولا اي حاجة تانية، هي الزبدة كفيلة ان هي تخلي السمك بتاعك حلو. هنبتدي بقى نرص السمك بتاعي على البرتقال بتاعي ده كده بالشكل ده، ونحطه بقى في الفرن. هنحطه في الفرن على الرف اللي تحت، او في ارضية الفرن، لان طبعا هو كده كده هينزل سوائل شوية، فهنحطه على ارضية الفرن.
وبعد ما نحس ان السوائل نشفت منه نطلعه بقى ونحطه تحت الشوايه ياخد بقى اللون الجميل. لمده دقيقتين 3 كده، مش هتاخد اكتر من كده، بس هو في التسويه تحت على حسب طبعا كميه السوائل اللي هتبقى محطوطه في قلب السمك، هياخد بقى الوقت معاكي. وخصوصا طبعا البرتقال هينزل كده كده سوائل منه برضو، فناخد بالنا ان هو ايه، لازم يبقى تحت. وناخد بالنا برضو ما نسهاش عليه عشان ما يتحرقش. بعد ما رصيت السمك بتاعي بقى، مش هننسى شوية البهاريز اللي في قاع الطبق ده، نحطهم برضو معاهم، وكمان عشان يسوي السمك كويس، عشان مفيش اي سوائل خالص. وبعدين انا مش هغطيه، فعشان يستوي معايا كويس. هو كده كده السمك مش بياخد وقت اصلا في التسويه، وعلى حسب درجه حراره الفرن هيطلع معاكي. هاخدها بقى زي ما قلت لكم، احطها في الفرن، وبعدين لمده بقى يعني اخد معايا حوالي نص ساعه كده. وبعد كده طلعته بقى على الشوايه فوق، واخد معايا الوش من فوق. لو حسيتوا ان انتوا بقى عايزين تلمعوا وشه كده بفرشه، هنبتدي ناخد من الزبده اللي نازله تحت، ونبتدي نمسح بالفرشه كده على وش السمك من فوق لحد ما ياخد اللون الجميل ده. شايفين بقى ما شاء الله طالع تحفه وريحته تجنن. لازم تجربوا الوصفه دي، ان شاء الله هتعجبكم جدا. وصفه جديده ومختلفه وبس. بتمنى بقى تدعموني كده ان انتوا تشيروا الفيديو على قد ما تقدروا، وما تحسسونيش بقى ان تعبي يروح على الفاضي كده، وعشان ما حدش ياخد مجهودي. وعشان اعمل لكم ان شاء الله وصفات كتيره كده، ونبتكر ونخترع مع بعض كده، وان شاء الله اعمل لكم وصفات كتير حلوه. شايفين بقى السمكه من جوه شكلها عامل ازاي، وطعمها خطير بجد، غير طبعا الريحه اللي طالعه قلب الدنيا. جربوها بقى وقولوا لي رايكم في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.